السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال وصحة جيدة. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم، مرحبا بكم في القناة ديالي. لاول مرة كيشوف القناة، ما عليكم الا الضغط على زر الاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كاع الجديد. المهم البنات، غادا نشارك معكم العشية ديالنا، غادا نشارك معكم روتين خفيف ظريف على قلوبكم. المهم هنايا خديت واحد المسمن معمر من برا، وبصراحة ملي تيكون سخون تيكون لاصق فيه داك الوريقات. المهم خديت واحد شوية كرواسه وباش نشربوا كاس اتاي، وخديت واحد الحلوة ديال la crème حتى هيايا، وقلت نشارك معكم العشية ديالي، وكذلك غادي نشارك معكم كل شيء، يعني فين غنخرجوا، شنو غنديروا من بعد. المهم هنايا خدينا واحد ال beignet، ما عرفتش يقولوا ليه beignet ولا لا. المهم فيه السنيده، كيكون خفيف وزوين. صافي هنايا خديت واحد الطبسيل غادي نحط فيه هاد الحلوة ديال la crème. كتعرفوا الوليدات عزيز عليهم هاد الحلوة، هادشي علاش جبناها حتى هيايا. وغادي نوجد الاتاي نعمرو ونحطو في الطبلة، وخليكم معايا البنات ما تمشيو فين. المهم البنات كنحاول نصور حتى من بعد عاد كنهضر على خاطري، حيت كيكون صداع بزاف، تكون الهضرة ديال ولدي كيغوت، يعني كنخليه حتى كينعس. المهم هنايا واحد النعناع، عرفتي يا سلام ريحته زوينة. المهم البنات خليكم مع الفيديو، شوفوه من الاول حتى الاخير، ونتمنى يكون هاد الروتين خفيف على القلوب ديالكم. المهم البنات ما تمشيو فين. المهم البنات بعد ما كلينا ال goûter ديالنا، لبست حوايجي وحوايج سلطان كذلك تا هو لبستو، وخرجنا نشوفوا الخروف ديال العيد. المهم كيف كتشوفوا، بصراحة ملي تحطوا هاد الخرفان. وولدي سلطان ضروري ما خصو كل نهار يمشي يبقى عاس يشوف فيهم. كتعرفوا الوليدات الصغار يعني ما تيحيدوش من حداهم. هادو الخرفان ديال اسبانيا يعني دخلوهم هنايا، شكلهم زوين ويعني عاديين بحال ديالنا، غير هما مختلفين واحد شوية وصافي. من بعد درنا واحد الدويره شوية ودرنا، بقينا في صراحة تعطلنا شوية في الليل صافي. من بعد قلنا غدا نمشيو للدار، قلت ندير لكم واحد فيديو خفيف على هاد البلاصة فين كنا طالعين صافي. من بعد البنات خدينا معنا شي حاجة وجينا للدار باش نتعشاو. كيف كتشوفوا الخوت راه جينا معطلين يعني بالليل، يعني ما غنقدرش نبقى نوجد شي حاجة العشاء ونبقى نطيب وامتى غطيب وفينا الجوع بصراحة صافي. هنايا خدينا واحد البانيني يعني واجد بالفريت ديالو. انا بصراحة كنعجب عليا الماكلة ديال الزنقة بزاف بزاف، كتعجبني مبليه بها، خصوصا هاد البانيني والبيتزا عز عليا بزاف صافي. هنايا خدينا واحد الجوج وكنوجد فيهم هنا في الطبسيل، وخدينا كذلك حتى البيتزا. البانيني فيه طون، البيتزا حتى هي ديال الطون ومعها وقيله شي حاجة صافي. من بعد انا كنت كنوجد في العشيوه ديالنا باش نحطها في الطبلة ونتعشاو مجموعين، حيت الوقت كان تعطل يعني خص غير نتعشاو ونعسو صافي. هنايا خديت الطبسيل كذلك باش غنحط فيه هاد البيتزا. بصراحة هاد الماكلة ديال الزنقة واخا تيقولوا خايبة وما مزياناش، ولكن راها دغيا يعني ساهله، دغيا كتلقاها واجدة غير كتاكلها وصافي، وكتكون بنينه. الماكلة ديال الزنقة كتكون احسن من الدار، واخا كتجي الدار وغتصوبي بحالها ما كتجيش بحالها تماما صافي. هنايا كيعطيكم معاها الحار وصافي. من بعد حطيت كلشي في الطبلة وباش نتعشاو، حطيت للسلطان. السلطان تعجبو الفريت بزاف، كتعجبو البيتزا قليل فاش ياكل ليا كياكل هاد البانيني. المهم هو عز عليه البيتزا، يعني خصو ضروري فما كيتشهاها. قلنا بغيت البيتزا خص ضروري نحضروها ليه صافي. هنايا كنت حطيتو هنايا كنخوي المناطه باش غنتعشاو، وكنقول لكم بالصحة والراحة، ونتمنى هذا الفيديو يكون خفيف على القلب ديالكم، فيديو متواضع شاركت معكم الروتين ديالي كأي وحده، يعني خفيف ظريف، يعني حاولت ما نطولش عليكم الفيديو اكثر واكثر. ونتمنى خوتي ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم والتعليق ديالكم، ولا عجبتكم القناة تشتركوا فيها، كيبقى فضلا وليس امرا. ايوا البنات خليكم معايا.